أهلا بيكم في قناة وصفة من دهب. يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. النهاردة إن شاء الله هنحضر مع بعض الفول بالصدق، يعني أحلى أكلة حرشة ممكن ناكل منها وما نزهقش منها أبدا. أكلة تعتبر اقتصادية، بنحتاج فيها مكونات بسيطة وبنعمل منها كمية كبيرة، وبتهيألي كده ما يختلفش عليها حد. كلنا بنحب الفول بالصدق، ويا سلام بقى لو معمول مظبوط بتبقى ريحته جايبة من آخر الشارع. إن شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات. وقبل ما نبتدي الفيديو تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة والضغط على علامة الجرس عشان يوصل ليكم إشعار بوصفاتي الجديدة. عشان نعمل أحلى فول بالصدق محتاجين 3 أكياس من الفول المدمس العادي، ممكن نعمله في البيت أو نجيبه من بره. ربع كيلو من الصدق متقطع مكعبات زي ما انتوا شايفين كده. معلقة صغيرة توم مفروم، ومعلقة صغيرة من الكمون، معلقة صغيرة من توابل الصدق، نص معلقة صغيرة فلفل اسود، ونص معلقة صغيرة شطة للي بيحبوا حار. تمام. 2 فلفل كوبي او ملون عادي، بصلاية وسط مفرومة، 2 معلقة كبيرة من الصلصة. وبس كده، مش محتاجين اكتر من كده، هي دي بس المكونات اللي احنا محتاجينها. وبعدين في حلة او طاسة على النار هنحط فيها شوية زيت حلوين كده، ونحط البصلة، وما يكونش الزيت حامي قوي علشان خاطر اول ما ننزل البصلة ما تتحرقش. احنا محتاجين لسه ان هي تفضل بلونها عشان لسه هنسوي فيها الصدوق هما الاتنين بس شوية كده. يعني ناخد شوية كده نحمر البصلة مع الصدوق لوحديهم شوية، بحيث ان لما نحط المكونات اللي بعد كده ما نحسش بيها اكنها طعمها مسلوق. هنبتدي بقى دلوقتي نحمر الصدوق في البصلة زي ما انتوا شايفين كده. تمام. ونبتدي ندخله كله في الزيت كده، ما نطلعش منه حاجة عشان ما يتحرقش من على الجوانب يعني. وبعدين نحط الفلفل الكوبي، ونبتدي برضو نقلبه كله مع بعضه كده. ريحته فظيعة، ولسه لما نحط التوم بتبقى ريحته حكاية. وهنا بقى هنحط معلقة التوم. مش قادرة اوصف لكم بقى الريحة في الوقت ده كانت عاملة ازاي. الصدق مع التوم مع الحاجات دي بتبقى ريحته رهيبة. وبعدين هنحط الصلصة، والصلصة هنقلبها، مجرد ما نقلبها تقلبتين 3 كده هنبتدي نكونوا مسخنين مية، علشان ما ينفعش نحط مية باردة على أي لحوم، لازم تكون المية سخنة. فهنحط المية السخنة دي، ونسيب بقى الصدق مع الفلفل مع البصلة مع الثوم مع الميكس الجميل ده لحد ما يتسبك زي ما انتوا شايفين كده. أول ما يتسبك بالشكل ده نبتدي ننزل الفول عليه زي ما انتوا شايفين كده، ونقلب تقليب بسيط كده، ونسيبهم شوية على النار ياخدوا كده ويدوا مع بعض زي ما بيقولوا، ويطلعوا الريحة الهايلة دي. يا ريتكم معايا والله تاكلوا معايا. وبعدين ننزل التوابل، خلي التوابل آخر حاجة عشان تحسي بطعمها وانتي بتاكلي. وبس كده. شفتوا الجمال؟ ولا ريحته ولا طعمه حاجة تانية. وكده خلصنا الطبق بتاعنا، وزي ما انتوا شايفين كده حاجة روعة، ما خدتش مننا وقت خالص. والطريقة دي بجد أحلى من بتاعة بره. أشهر المحلات بيعملوها بالطريقة دي. تكات بقى ايه، مش قادرة اوصف لكم، جاية من قلب الأماكن الصح. إن شاء الله تعجبكم وتقولوا لي رأيكم. مع ألف سلامة.